أرد على تقبل النقد. اكيد يعني واحد ما يجي يوم الريس الا عنده امل على خير. هنا صدر أرد أتقبل النقد على أساس أنا أطور من نفسي. إذا ما تقبلت نقد منك أو من الجماهير شو بوصل؟ فممكن الجمهور ولا هدى تعطيني فأنا طافي فأنا أتقبل. قالها جليل قبل 3 سنوات وزعلان على من؟ خراك نفوزي. اي ولا لا؟ لا ليش أتحسن؟ والله لا تسألين الشخص صاحب الشأن. مو بجاهز. أول مرة. لا متى نقول لا ومتى نقول إيه؟ لا، ما حسيت إن دخلنا موسم جديد. وإيه؟ أحب دايماً إني أحس وأشوف شيء غير. أنا وإنتو نعرف إن التغيير هو الثابت الوحيد، لكن في السباقات التغيير مو دايماً وارد. في خيل ما تتغير، وفي كلام يظل ينعاد، وفي رأي يظل ثابت من يوم ما كان، وفي نظرة نشوف فيها الأشخاص نحاول نغيرها، لكن أصحابها يظلون عائق ويكررون نفس التصرفات. تدرون شو اللي خلاني أقول هالكلام؟ يمكن لأني صدق ما حسيت إن هالموسم بيكون غير. ما في خسارة، الموسم طويل والحمد لله. ويمكن أنا المشكلة، لأني أحتاج أشوف الأشياء بمنظور غير كل سباق. ويمكن بعد صح تو الناس على كل شيء أبي أقوله. بنتظر، ليش لا؟ يلا نبي الحين افتتاحية حلوة في ذي الشوط. أنا جاي من القدرة تعبانة حدي، بسم الله عليك. ويعني أبي أشوف شيء حلو. بشوف إن شاء شيء الله. حلو إن شاء الله ولا نتمنى. فرصة يوسف طاهر صعبة اليوم؟ هي إذا بتكون صعبة لأن المرشح الأول الصقلاوي 1757 والمرشح الثاني كحلان عافص 1675. بس هذا كلام ورق، وكلام الورق مو دايما صحيح. ما في صعب في الخيل يا هدى، وأن يعني في خيل أفضل. بس هي المنطقة يعني المنطقي المفروض حصان عبد الله هو الأفضل في الشوط، حصان راكض مع خيل جروب. عرفتي؟ هاي كحلان عافص 1675 لحن موجود ويسابق. تقدر تريشحه، بس المشكلة ان الحصان لابس غمامة اول مرة، والمسافة 6 فورلونج اول مرة يروحها. بس انا ارشح لك حيلان عافص عليه. أنا أميل شوي إلى الجواد كحيان عافص 1675 مع الفارس شيموس كرونين. عنده 6 ونات، وعنده حصان أنا بعد الصقلاوي زين، وإن شاء الله يكون عندنا إحنا إن شاء الله نستقل وزن خيلنا، وإن شاء الله نقدم أداء طيب. حصان عبد الله كوايتي هاي حصان جروب احنا نسميه، كله فئات راكض وغالب كؤوس فئات. اي بس عنده يعني ونين. صح خيلك ميدن وصح هذولين افضل، بس مو الميدن هم يعني اللي ما قد مره فازوا الا ما يلهم يوم يفوزون عشان لازم. يصيرون إيه بس ميدن. هدى بالايفنت مالهم يركضون، يعني انا مركضهم في ايفنت اعلى منهم. يعني اذا حصان ميدن يركض ميدن، اذا رابع يركض رابعه، فانا حاطهم في ذي الشوط واشوف مستوى خيلي، وان شاء الله خيلي بتقدم يعني ان شاء الله.
تبي تشوف مستوى خيلك معاه؟ إيه، لأن في أشواط جاية حقهم فيها أشياء طيبة، يعني جوائز زينة ومستوى زين بيكون. والله يعني انا كنت برشح طويسان حق هاي الشوط. إيه. بس كل من رشحك حيلان عافص؟ صدق؟ صاني ركض كاس ولي العهد كاس الملك، هي ثاني وثالث. كان العام اي كان ايش جرب هسه شلون؟ بعد اذا راكض في كاس الملك هي ثاني وثالث صدق كان، بس للحين ما زال يعني الحصان عنده. سمعتوا شيء عن تمارينه هالسنه؟ زين مأدي زين؟ انزين اذا انا من عندي حطيت اكس على كحيلان عافص 1675. ليش انت حطيت تقدر كده؟ تحط اكس على من؟ لا أنا ما أحط إكس، لا؟ ما أحط إكس، خيل كلها طيبة. بس أنا أقول ليش حصان عبد الله طيب، يعني المفروض يعني هو أفضل. كان طيب. واليوم هو حاط عليه بلانكر يجربه وإن شاء الله يتوفق. ما قط تجرب ويا بلينكر هو؟ لا. اول مره. انزين ليش؟ قط يعني هو فوز واجى بدون يخاف شوي. اكيد معك حيلان عافص، هو الاقرب يعني. هو احسن، ثاني احسن صفا عليه. ألن اللي عنده ألن. صقلاوي زين، بس أنا أقول كحيلان عافص المفروض يعني كذا بتقارنين عنده 6 ونات وراكض في أشواط عودة يعني، فبالنسبة هذين لا ولا شيء. اي بس إذا على الورق يعني بنقول أنت وايد اللي شارك كاس بيفوزون. الملك، كاس ولي العهد، في شوط عود قوية أفضل من ذي الخير، وقدم يا رابع يا ثالث. المفروض اليوم هو يغلب إيزي، أتمنى يعني، ويمكن بعد يصير مفاجأة، ما تدري. هاي خير. أنس شو أخباره؟ أنس موجود، المفروض يجي بس ما الله راد، يعني في أمور إن شاء الله بتشوفينه. شوف أنا ما أبي أمللك الحين، بس عندي لا, لك. لا تملليني، ليش لا. مللي؟ أنا حاضر لك أنا أستاذ. إي والله. الله يا سلام. يا سلام. إحساس شنو؟ والله تعرف يوسف ذاك اليوم أقول لهم أنا وايد أحب يوسف طاهر، لأن على كثر اللي نقول وعلى كثر اللي نعلق ولا عمره زعل ولا تحسس ولا تضايق. ليش أتحسس؟ يوسف طاهر غير. لا ليش أتحسس؟ والله. أرد على قد الجواب، وأرد أتقبل النقد على أساس أنا أطور من نفسي. إذا ما تقبلت نقد منك أو من الجماهير شو بوصل؟ فممكن الجمهور ولا هدى تعطيني نقطة أنا طافل عنها، فأنا أتقبلها. أنا عندي لك مثل اليوم من أمس أنا في بالي وياي قايله اليوم أبى أقول حق يوسف طاهر هالمثل، بس مو بقول لك الحين عقب الشوط. مو باليوم، باكر. عقب الشوط أحسن. أوكي. عشان تكون مركز وياي، عرفت؟ ظروف ريسينج. أيها السيدات والسادة، انطلق أول أشواط الأمسية، هي الأمسية الثانية على التوالي من نادي راشد الفروسية، وسباق الخيل العربية الأصيلة من مسافة 1200 متر بانطلاقة الملولش 1748 بشعار فيكتورياس مع الفارسة روزي جيسب. حقبه ثاني هنالك حيلان عافص 1675 مع شيموس كرونن. المركز الثالث تتواجد المصنة 1724 مع مارشال جوريس، بينما المرشح الأول الصقلاوي 1757 في المركز الرابع، والمرشح الثالث طويسان 1762 في آخر الجهاد. إذا نعود إلى الصدارة والمركز الأول حتى الآن مع روزي جيسب البلولش 1748، بينما تخطف الصدارة الآن من قبل حيلان عافص 1675 مع الفارس شيموس كرونن، والمركز الثالث هنالك المصنة 1724 مع مارشال جورج. هنا انطلاقة المرشح الثالث طويسان 1762 مع الفارس هنالك حسين مكي، وهنالك ايضا محاولات من قبل المرشح الاول الصقلاوي 1757، لكن الصدارة مع طويسان 1762 ومحاولات ايضا من قبل الصقلاوي، لكن المرشح الثالث من يقود شريط الامتية، وهنالك ايضا محاولات من قبل المرشح الثالث هنالك الصقلاوي، لكن المرشح الثالث طويسان 1700. شفت شلون طلعت عندي نظرة؟ ها؟ والله صراحة تفاجأت من نفسي. هذا الفوز يعتبر مفاجأة من قبل مضمر يوسف طاهر. شوي خطأ يشوف. أول مرة يجرى هذا. No, I don't think so. يمكن إدنسون ريغل سبق له، ولكن شيمون كرونين أول مرة يشارك في جياد العربية. كان امتطائهم يعني جياد العربية صعب امتطائهم، مو شيء سهل، فيمكن هذا النقطة اللي كانت إيجابية إلى المضمر يوسف طاهر وإلى الفارس حسين مكي. هو إذا هالكلام بيكون صحيح لسبب واحد،
لو نشوف اخر الامتار كان عافص رد جدد، كان برد يعني ينافس على المركز الاول، ولكن خلاص حسم النتيجه طويسان. I just think the way the race planned out was that's just what happened. These things happen. بس أنا ما بسمح لأي سبب يخرب فوز طويسان اليوم. استونست. شوط من 0 ل 35 وفرسان متمرنين. شنو نتوقع مثلا؟ قال اليوم سيد هادي قال اليوم شموخ تفوز. انا قلت له شموخ ما تفوز. ان شاء الله. بيفوز الرهان عليه يعني؟ ان شاء الله نقدم الله سبحانه وتعالى ان شاء الله تفوز عليه. كلاس هالعام تشوفين هالعام ما استبعد شموخ، يعني شموخ كانت فرس تقدم مستوى جيد في المسافات القصيرة. ليش مجمعين على شموخ؟ ايش فيهم؟ سمعت شيء عن تمارينها؟ ما سمعت شيء عنها. شموخ الدنيا يتمرنون الصبح في الظلام، يعني ما حد يشوفهم ولا يشوفون احد. على قولة جليل الملح ما حد يتجسس عليهم. ما حد يشوفهم، يعني اول ناس يبدون، اول ناس يخلصون، ساعات حتى يخلصون قبل جيمي يعني. فما سمعت شيء بصراحه، ما سمعت شيء. شموخ يمكن ترشيحها جاي بحكم ان مدربها متألق حاليا اللي هو سمير داوود. ان شاء الله بتشوفونه في الريس. ما نبغى منها شيء زياده، نبغى تركض نص الريس اللي عام اول ريس شوط برنسيه، المفروض هي تغلب. بيض الله سبحانه وتعالى. شموخ يعني بكون صريح معك، يعني شوطه برنتسيه واول مره تركض الموسم هذا، فما اعول عليها بكون صريح معك. ولا الدره اتوقع ان الدره الاجهز حق هذا الشوط. المفروض شوي صارت غلطه في الستار، تاخرت في طلعتها، فمن كذا صارت 5-6 طول ورا الخيل، وتعرفين مسافه قصيره يعني ما تلحق. فزين الجوكي تصرف عدل وما ضغطها، فهاي زين اللي صار يعني. بس صح المفروض هي مو بغيرها. ان شاء الله اتمنى يعني، بس تعرفين يعني مو بروحها في الشوط. اي اجي بس يعني بقول لك المفترض مو بكل يعني مفروض يصير. يعني اذا تعيد الفور مالها مال العام يوم تغلب المفروض انها تكون زينه. اي لانه يعني بتقول من؟ كيتي إلدر مثلا؟ كيتي إلدر يمكن يعني اذا تبغي المنطق ان كيتي إلدر يقودها اليوم عبد الرحيم جاسم. يمكن مسافه اطول شوي يمكن، بس في هالمسافه ما اظن يعني الحين مقارنة بالبقية زين ما عندي سبب يخليني ما أقول الدرة. بين الدرة وبين ناردين ولا الباقي. أنا يمكن أروح لحصان الهرم اللي هو ناردين. ناردين دائما عودنا في مثل هاي المهمات يكون هو الرقم الصعب. ليش على كتلاس النتائج في أفضل واحدة فيها. زين. إن شاء الله. إن شاء الله. إن شاء الله. اسم السبت هذا صبي السبت إن شاء الله. نروح الشوط الثاني بمشاركة 9 من الجهاد بعد سقوط أحد الفرسان. نتمنى له السلامة. إذا الصدارة تذهب لمصلحة شموخ مع الفارس حسن علي، يلحق به ثانيا هنالك ناردين مع الفارس إبراهيم نادر، والمركز الثالث تتواجد هنالك رويال بلو مع علي موسى، والمركز الرابع نيفي بلو مع حسن الموالي، بينما المركز الخامس هنالك التدخل يأتينا من قبل الرميات مع صلاح عيسى. نعود إلى المركز الأول والصدارة حتى الآن مع شموخ حسن علي على صدارة هذا الشوط. المركز الثاني هنالك محاولات من قبل رويال بلو مع الفارس علي موسى، وهنالك أيضا نيفي بلو مع حسن الموالي.
هنا حسن الموالي هو الذي يتصدر السباق في هذه الآونة بشعار فيكتوريوس. والمركز الثاني هنالك شموخ من جانب السياد، ومن وسط الجياد هنالك ناردين. هنا الصدارة مع نيفي بلو. حسن الموالي على صدارة هذا الشوط. هنالك محاولات أيضا من قبل ناردين، لكن نيفي بلو من تخطف صدارة الشوط الثاني للفرسان المتمرنين البحرينيين بقيادة موفقة من الفارس حسن الموالي. المركز الثاني الدرة ناردين في المركز الثالث، والمركز الرابع فردية. كيتي إلدر كلها تسوي حركات الصراحة ولا تتغير. إن شاء الله عبد الرحيم يقوم باستلامه، بس صدق كيتي إلدر لو عليها فارس ما أظن يتأول، بس نيفي بلو دي أنا كلش ما حطيتها في البال، يعني مفاجأة صارت. يعني عندك حتى شموخ ما يعني بعد ما قدمت. فارق عن البقية اليوم أداء، كانت هي يعني كان سباقها بروحها. يعني احنا كنا متوقعين حتى ناردين، بس بعد الحمد لله هي ثالثة. خلوني أقول نقطتين عن هالشوط. أصلا ما كنا متوقعين من راميات ولا من واردات، يعني ما كنا متوقعين من جيمس شي هالشوط، بس سمعوا شي يقول. No race after the last race last week. We know all the horses are too fast. All what? They're all too fast. They're all short distance horses. Because the father is happy today. Happy today is American bred for speed and not firm ground, sand. Now we have all the horse happy today, happy today, happy today. We don't have no horse for any distance. And why is that? Who's in charge of the breeding? Who? The sheikh. What sheikh? My sheikh, he buy the stallion, no happy today. No, he can't. So he's no good as a stallion for Bahrain. So I should tell Sheikh Abdullah they are not good? You can tell him if you want already. I told him, he knows they're not good. They're not good because he doesn't have one horse for long distance. They're all 1,200 metres, 1,400 metres. They're all happy today. This is an American bred horse for speed and for sand, not for the firm ground. And what's the solution now? He's got no solution. He's already done it now. ليش الشيخ عبد الله سويت He كذي؟ doesn't have another horse. He doesn't have any horse for long distance. I have to ask him You to ask see him why. his point of Yeah, view. yeah. لازم نسأل الشيخ عبد الله نشوف You شو have to صار. ask his point of view. I'm interested. I'm interested. وانتوا بعد قولوا لي إذا عندكم رأي، بس الدرة غريب معاها اللي صار. ما أحس عندك عذر لو خسرت، حتى هي ما عندها عذر لو خسرت. لا تقول لي الوزن. ما عندها عذر، مثل ما قلت ما عندها عذر، فلازم نرجع للاسطبل ونشوف شنو مشكلتها. هل نقدر نسوي. بس غير الدرة في خاطري شيء أقوله حق محمد سعيد. قولي عادي. اوكي. الحين انا ذاك اليوم قاعده افكر. زين؟ توش. اي. زين. اقول الحين ابراهيم زعلان من كلمه قالها جليل قبل 3 سنوات، وزعلان على من؟ علي؟ لانه انا عرفت الكلام اللي قاله جليل. خلنا نشوف موقفك انت. انت طلعت وقلت عن حسين الديلمي انه هو متسلق، وانا عرفته نفس الموقف. ليش زعلت ان انا طلعت جليل الملاح يقول مثل هالكلام وعلى هاي الموقف عادي؟ ساعات يعني تسألين أسئلة إن أنا ما عندي جوابها. لأن صدر منكم يعني فعادي. مو منا، لا تسألين الشخص صاحب الشأن. بعد انت قلت تمثله وتمثل الاسطبل. اي بس مو عاد مو بعد يعني. مكلف انا ارد على كل اموره، يعني تدرين هاي الاجابه تكون عندك. يعني تفكيري صح والله. ما ادري والله، اذا ما تسالينه ما بتعرفين الصح ولا غلط. اساله يعني؟ تسألين. ما خلي السؤال في خاطرك. طيب شيله ساره خلها تساله. اقول لك سأله بسؤال؟ اي ليش لا، ما فيها شيء. جاوب ما جاوب بعد ايش تسوي الواحد؟ على الاقل حاولتين. صح اللي قلته له؟ صح. اي صح.
لا تستسلم لاخر شيء. لا. بين اركيك وبين تمادي. يمكن ما يكون سهل في شوط من 0 ل 80، وتذكروا قلت لكم من قبل مفروض هالأشواط تكون بدون ترشيح. بس بعد القيل والقال ما تخلص في أي سباق. من عرضه للبيع؟ ما حد عرضه للبيع. روموتي كان معروض للبيع ما حد شراه، بنك كان معروض للبيع ما حد شراه، وعقبها هونتوا عن بنك يوم ما حد شراه. اشتريتين بنك؟ انا ما ابي اكون اونر الصراحه، من كذي ما شريت. تنجحين وياه. بنك استبعده عن الانتصار، خاصة انه بتكون المسافة 1000 متر. الحين يعني بتردون تبون تعرضونه للبيع؟ لان سمعت انها هونتوا. لا صان زين، ثاني ثالث رابع. عقب ما عندكم بيس ميكر حق اشواط 5؟ نطلع غير. بنك عودنا على انه يجي يفنش في النهاية، واليوم بيكون البيس جدا سريع وصعب عليه. بنك بروحه اصلا يعرف الدرب. بالضبط، فيعني ما عندكم وايد شيء تقولونه. لا ما في. الا اذا تبون تحاسبون حق ارشيك. اركيك خوش حصان ان شاء الله. خوش حصان. يوسف طاهر حسن طاهر مفقود. ليش؟ ما ادري، حسن قال له بسرعه تم يركب. شلون كذي نسيت البلانكر؟ ما نسيته، مشغلينه، تعال حق قدام ما طلعت. سمعته وسارة ايش قالت؟ هو صدق يوسف طاهر يربش، يعني حسن معاه حق شوي، بس يوسف طاهر يربش احس من باب انه هو وايد يحس بالمسؤولية. ادري بتقولون ايش فيها اليوم، وايد قاعدة تمدح يوسف طاهر، بس يعني هاي مشاعر اليوم. أنا أبغي أشوف الشوط وبعدين أتكلم، بس من كثر ما سمعت عن كونسيكونس ما قدرت ما أسأل. انتوا للحين موجودين هني؟ ها؟ احنا ما نحكم على حصان يأدي في التمارين، لازم نشوفه في المضمار يقدم بعدين. سمعته زينة، بس كل شيء يختلف هنا بعد، ما تدري كل أرضية شيء. اي صراحة أنا بعد ما صدق صرت وايد الأقاويل اللي هني، مو بكلها صح. كل ما يدخل الحصان انه يغلب يعني. إيه بس أنا هالموسم الصراحة قررت ما أصدق شيء. بعد روح شباب، بروف أند ريسينج أيها السيدات والسادة، انطلق الشوط الثالث من مسافة 1000 متر مستقيم هانديكاب من 0 إلى 80 للجهاد المستوردة. ينطلق بمشاركة 12 من الجهاد الثيربريد بانطلاقة تمادي هو الذي يتصدر سباق. أرتشيك ياتينا ثانيا، والمركز الثالث سوبوتاي مع بادي ماثرز، والمركز الرابع كونسيكونسز مع أندرو إليا الصحفي. في المركز الخامس واير تاب ياتينا سادسا، والمركز السابع كونسبريتر مع حسن الصفار. لا تزال الصدارة والمركز وتغيرت الصدارة الآن لمصلحة أرتشيك مع الفارس إبراهيم نادر سوبوتاي. في المركز الثاني هنالك أيضا محاولات من قبل بيلني مع الفارس أحمد مكي. لا تزال الصدارة مع أرتشيك، بينما تخطف الصدارة الآن من قبل بيلني بشعار الاف اف ريسينج، ومحاولات من وسط الجيال. هنالك دون أرمادو مع الفارس لينيو مان. فعلا أيها المتابعون الكرام، هنا دون أرمادو من يقتل صدارة الشوط الثالث. إذا دون أرمادو هو بطل الشوط الثالث العفو ريسينج الذي شارك كضيف في هذا الشوط. دون أرمادو من ينتزع صدارة. يلا على الأقل مو بالدرة، دون أرمادو. عوض ولا الحريم. Newman, you win because of the handicap. You win as a guest. Look, I think that's his class anyway, to be fair, and he's carrying top weight. He's done it fair and square. He struggled all last year. The team gelded him. He's come back a better horse. I expect a bit better from him now, so good. Well done. بس قبل لا نقول خلاص، خلونا نرجع للخيل اللي بنتذكرها في سباق جاي. واير تاب، سابوتاي أكيد، وأرتشيك عندكم الخيار إذا كنتوا تبغون تتذكرونه أو لا.
pushed over, you know. طبعا الشوط هانديكاب من 0 ل 45 تاج محلي مسافة 2000 متر. اليوم نقول ريتورت صاحب أعلى تصنيفه هو الأفضل بين الجياد. وصح صاحب أعلى تصنيف، بس نفس الوقت صاحب أعلى وزن 62 ومعاه 7 آخرين. والله ما في أقرب، مفتوح الشوط حق أي واحد، أي حصان يقدر يفوز في هذا الشوط. يعني في أمل نقول أصلان؟ ان شاء الله. حصان يعني عقب ما ارتاح في الصيف اشوف الحمد لله هالسنه صاير احسن. طبعا تشوف في المركز الاول نتمنى يعني. لا أصلان حتى العام يمكن سباقين أو 3 أدى سباقات يعني ثالث ورابع وثاني، بس ما أدري غاب فترة طويلة وايد عن السباق. سنيك إيجل يعني بليس في يعني ثالث رابع بيجي، بس انه مو حق الفوز صعب شوي عليه الحصان. هذا خبره عند علي منصوري. اذا علي منصوري اموره زين اليوم يعني حصانه زين، بس انا شفته مساعه هني مو في الفورم علي منصوري. ظروف اند ريسنج أيها السيدات والسادة، انطلق الشوط الرابع من مسافة 2000 متر للجيادة اللوكال إنتاج محلي هانديكاب من 0 إلى 45 بمشاركة 8 من الجيادة اللوكال بانطلاقة جولدن نيوز خطوة بخطوة مع أصلان على صدارة هذا الشوط، بينما المركز الثالث يتواجد مرجاني مع الفارس أندرو إليت. جدلان في المركز الرابع، والمركز الخامس أيضا لدينا ريتورد، وأيضا راعد في المركز السادس، والمركز السابع يتواجد سنيك إيجل وبيرفكت إلوشن في آخر الجيال. إذا نعود إلى الصدارة والمركز الأول بشعار الMNE ريسينج جولدن نيوز مع الفارسة رونا بندار على صدارة هذا الشوط. يلحق به ثانيا هنالك أصلان مع الفارس لينيومان بشعار العفو ريسينج. مرجاني في المركز الثالث، جدان بمحاذاة السياج رابعا، ريتورد في المركز الخامس، راعد سادسا، والمركز السابع سنيك إيجل وبيرفكت إلوشن حتى الآن في آخر الجياد. نعود إلى الصدارة، حتى الآن الصدارة لا تزال مع جولدن نيوز رونا بندار على صدارة هذا الشوط، سلالة أنكور مان. المركز الثاني أصلان بشعار العفو ريسينج مع لينيومان، بينما المركز الثالث مرجاني الفائز في آخر مشاركاته. هنالك التقدم أيضا يأتينا بشعار فيكتوريز، هنالك ريتورد مع إدنسون رودريغيز وسنيك إيجل في وسط الجياد. نعود إلى المركز الأول والصدارة حتى الآن مع جولدن نيوز رونا بندار على صدارة هذا الشوط حتى الآن متمسكة. المركز الثاني هنالك انطلاقة جدلان مع الفارس مارشالس جورج، والمركز الثالث أصلان، رابعا سنيك إيجل، مرجاني في المركز الخامس، والمركز السادس راعد، ريتورد في المركز السابع. لا تزال الانطلاق والصدارة حتى الآن متواصلة مع جولدن نيوز رونا بندار على صدارة هذا الشوط، بينما محاولات أيضا من قبل جدلان مع مارشالس جورج، لكن الصدارة حتى الآن مع جولدن نيوز سلالة أنكورمان على صدارة هذا الشوط. جدلان هناك محاولة، لكن جولدن نيوز مع رونا بندار من تنتزع صدارة هذا الشوط في أولى انتصاراتها. إيش كثر جاهز، يعني ستارت تو فينش، وما حد قدر يلحق على جولدن نيوز. Yeah, I was expecting to run a good race. I didn't think I'd be so lucky to have a winner on my second ride here, but I thought he'd run well. Well done. Thank you. الحصان بطل، هذا ما حد يقدر يتكلم عليه. الحصان ونفعته الفارسة 3 كيلو لأن برنتسية هي، وريتورت 62 ما أخذ من الوزن. جدلان أنا أعتبره اليوم صح ممكن ما فاز، بس مفاجأة في الشوط. الحمد لله المركز الثاني، نتيجة زينة، شوط هاندي كفر، عامل الوزن نفع. هاي الهاندي كفر كذي يمكن اللي غير في الشوط على الأوزان. تمنينا أن هذا الحصان بهالمستوى كان يركض كاس الافتتاح، لأن فرصة له الحصان في كاس الافتتاح. أنا صدق تمللني هالأشواط اللي ما فيها الخيل اللي تحمسنا كذي نتابع السباق، بس جولدن نيوز والشيخ سلمان أعطوني شعور أن أبي أشوف جولدن نيوز إيش بيسوي في سباق جاي.
تحس ان ذا دارك نايت ورماني كلاسهم غير عن الكلاس الخيل الموجوده البقيه؟ عاد هذه ما فيها إحساس. ذا دارك نايت هو المرشح الأول ورماني مرشح ثالث، بس معاهم يعود مرشح ثاني. رماني اليوم موجود في مسافة 1400 متر، بس هل بيثبت كلام محمد سعيد لما قال الحصان ما دام يسوي ال1000 يعني يبي 1004 1006. أنا آخر الموسم هناك اللعام جربناه ما عنده السرعة اللي كانت عنده يوم كان 3 سنوات و4 سنوات. اعتقد ان رماني بعد ال1000 متر قام مقدم في ال1400 او مثل ما فهمت من المضمر او المالك راح يخلونه في ال1400 1600 يجربون معاه. فاتوقع ان نشوف يعني دخول على الخط النهائي ثلاثيه بين يعود وبين رماني وبين ذا دارك نايت. رماني المفروض اذا جاهز يعني جهوزيته كامله، انا رايح انه يفوز بالشوط يعني. راح يكون الشوط بين الثلاثه زياد ديلين واتوقع ان يكون رماني. الحين بنشوف. توفيق للكل. بس راح اتواصل وياك بعدين مع رماني. أيها السيدات والسادة، انطلق الشوط الخامس على كأس شركة مونتريال للسيارات بمسافة 1400 متر إنتاج محلي بمشاركة 6 من الجهات، بانطلاقة المرشح الثالث رماني هو الذي يتصدر السباق الحائز على المركز الثاني في آخر مشاركاته. يلحق به ثانيا يعود المرشح الثاني في هذا السباق مع الفارس أندرو إليد والفائز في آخر مشاركاته في نفس هذه المسافة. والمركز الثالث بمحاذاة السياج هنالك نافال ألاينس، بينما رابعا ذا دارك نايت. والمركز الخامس يتواجد كاب كروسيدر وشاجر في آخر الجهاد. نعود إلى الصدارة والمركز الأول حتى الآن مع رماني سلالة سوسايتي روك وإمبيريال كويست. المركز الثاني هنالك ذا دارك نايت مع دينسون رودريغيز. والمركز الثالث يتواجد نافال ألاينس مع ميثم أحمد. والمركز الرابع هنالك أيضا يعود مع الفارس أندرو إليد الذي بدأ في الانطلاق والاندفاع، لكن الصدارة حتى الآن للعفو ريسلينج للجواد. هنالك راماني مع لينيوما ومحاولات أيضا من قبل ذا دارك نايت مع إدنسون رودريغيز. والمركز الثالث هنالك ذا كاب كروسيدر، لكن الصدارة حتى الآن مع راماني. هنالك محاولات أيضا من قبل ذا دارك نايت، لكن راماني يطير إلى كأس شركة مونتريال للسيارات. إذا راماني بكل سهولة واريحية يخطر صدارة الشوط الخامس. رماني start to finish this time. رماني بكل سهولة وريحية قدر انه هو يخطف هذا الشوط. قلت لك رماني حصان متمكن. انت شفته مشى الحصان مع الفارس بدون اي مضايقه، بدون اي ما استخدم معه لا الويب ولا شيء بالعكس. فالحصان يعني حتى لو ما كان جاهز بعد السباق هذا راح يكون 100% جاهز وراح يكون خطر في المسافات 1400 و 1600 متر. رماني وثبت لنا كلام محمد سعيد انه فعلا يحتاج مسافة ابعد، بس هل بنشوفه في مسافة 1000 متر مرة ثانية بعد؟ We don't go back, we go forward. We go to a mile probably. Up to the trainer. Upwards. Strength. He's a champion. Let's see it. It's good double for you and for your team. Not finished yet. لي شكله واثق انه في فوز في الشوطين الباقيين، بس الثقة الزايدة ما تعرف ساعات وين توديك. All the time you come outside. Yes. كينجز سمعنا عن كلام وايد العام الماضي بس ما شفنا المستوى منه. هل هالموسم شنو متوقع انه يقدم لنا؟ هو كينجز مو بروحه في الشوط، بس يمكن تعرفون ويمكن ما تعرفون ليش قلنا كينجز. شنو اللي بيخلينا نغير راينا عن كينجز اليوم أو هالموسم؟
اليوم الموسم اللي راح ما كان صاير في الفورم الحصان، ما كان راضي. اليوم صاير شوي افضل في الفورم مالته. واليوم اول مره بيركض البند. مشاركاته السابقه كانت كلها في المستقيم. ايش معنى قررتوا ان تخلونه يركض البنج؟ شفتوا عليه؟ ولا يمكن هالموسم يتغير الحصان، يعني ليش لا؟ ما تدري يعني شنو الظروف كان في الحصان، بس انا اتوقع هالمره ان شاء الله بيقدم. بعد سجلتوا باسم ابو محمود يمكن يكون افضل. يستاهل ابو محمود. ها؟ اكو هو ما يحوشين ابو محمود؟ خيروه قالوا له اختار مين؟ خيروه؟ خيروه قالوا له ايش تبي هالسنه؟ زين. من الجدد قال لا ما كينجز. تبي كينجز؟ ما أعرف من لازم يكون خيارنا الثاني غير كينجز، بس شوفوا السباق من البداية وركزوا من مفروض يكون ثاني خيار. جروف اند ريسنج ايها السيدات والساده، انطلق الشوط السادس على كاس المرحوم عبد الهادي العفو بمشاركه 12 من الجياده المستورده الثير بريد بانطلاقه الجواد. هنالك يتواجد لدينا الجواد جيت واي هو الذي يتصدر السباق من البدايه خطوه بخطوه مع الجواد نبروس بونتي. حسن الصفار جولد سبينر في المركز الثالث الفائز في اخر مشاركاته في نفس هذه المسافه. والمركز الرابع يتواجد الصديقي مع الجواد كينجز مع كولوم رودريغيز جرافايد ستورم للحسنين في المركز الخامس. والمركز السادس انترناشونال مان. والمركز الثامن سسبكت باكيج. نعود الى الصداره والمركز الاول مع جيت واي. تخطف الصداره الان من قبل حسن الصفار مع نبراس باونتي. وانطلاقه هنالك الجواد. لدينا ايضا جولد سبينر مع دينيو مان للعفو ريسنج الذي يبحث عن ثالث انتصاراته. وهنالك ايضا محاولات من قبل كينجز للصديقي ينطلق في هذه الآونة. ومحاولات أيضا من جرافايت ستور مع الفارس مارشال جورج. إذا كينجز هو الذي يتصدر السباق، بينما هنالك أيضا محاولات من قبل جرافايت ستور. ومن الجانب الآخر هنالك انطلاقة أيضا سير فيكتور للهرمي سنديكيت، لكن كينجز من يقترب من انتزاع الشوط السادس. لكن الصدارة حتى الآن مع كينجز. إذا كينجز هو بطل الشوط السادس على كاس عبد الهادي العفو. شنو قلت لك؟ قلت لك احتمال انه يتغير الحصان لانه بسمعه، عنده سمعه، واليوم قدم ما شاء الله عليه. ولا فكرة من العام مكتشفين هاي الشيء وتوكم تنفذونه؟ العام خيل اول ما تجي يعني ما تتاقلم بعضها اول موسم، بس لانه ارتاح في الصيف يتأقلم، تفتش منه الأوجاع بظهره فيصير أحسن الموسم الثاني. أغلب الخيل كذي. إيه هو صار أحسن، بس بعد اليوم هاي التجربة أول مرة مع كينجز. أي. صح؟ Yeah, no, really good. I'm delighted with the horse. That's his first run over 7 furlongs, and watching his replays, he looked like he was really ready for that sort of step up. So he's travelled really well and seen the race out nicely. اي فكنت انا اسال ان هذه انتم كنتم مكتشفينه من العام انه هو صدق يبي اللي قلته انت توك؟ العام بين انه يعني في الخمس والستة ما يقدر على الفيس. I was hopeful, you know, he's been a good horse back over in the UK and he's ran in some real top races, so he was in the right race over the right distance and there should be more to come from him. ولا لانه باسم ابو محمود صار؟ باسم محمود مبروك انا قايل ليش. Any, you know, like bad thing. Yeah, he just did it. فايز ولا فيلدسول ولا ماكاك ولا ساين وايندر ولا استكمال، بس خلص هذا. ما خلصنا، لأن صج هالشوط المفروض يعوضنا عن كل أشواط اليوم. بس من الأسماء اللي قلتها؟ والله الكلاس فايز كلاس هورس. ماكاك فيري كونسيستنت، كان على طول يعني في الفور.
فورم ماله كونسيستنت، يعني هاي الراسين هم مفروض زينين، استكمال بعد نفس الشيء، يعني اتس اوبن ريس، اتس اوبن ريس. وهم ثلاثة اللي نبي نتابعهم عدل في السباق. فايز، إذا بنتوقع مفاجأة كذي في الشوط من تتوقعها؟ فايز. لا عاد مو مفاجأة، ايش دعوة؟ ترى لازم يفوز في السباق. بس حسين مشى قبل لا أسأله أي سؤال، ولما طلبنا منه بعد مشى. ليش ما تبي تسوي انترفيو؟ شكرا. كيف؟ كمان شكرا. وين انترفيو؟ شكرا. فين؟ ما أعرف الحين بعد يعني على شنو زعلان؟ مكاك؟ خلي التمني على صوب والواقع شنو يقول؟ مكاك. صح، لا يعني مكاك باختصار. وساين وايندر ويوسف طاهر موجود، والحين جاي للسؤال. الحين انا من الصبح بقول لك هالمثل والمليون يقوله. اي من كذي انا ما ابي قبل الشوط، عقب الشوط اقول لك المثل. ايه عقب الشوط، بس رحميني شوي. والله انا من اسبوعين ميتة ابي اقول له المثل، بس ما عليه، بننتظر اسبوع بعد. انت قررت ولا الشيخ ابراهيم قرر حق هاي الشوط؟ لا انا أنت؟ ابراهيم ما يتدخل ولا يتكلم. ليش حسيت ان هاي الشوط حق ساين وايندر؟ انت حسيتك؟ لا انت ليش حسيت ان لا هاي الشوط؟ يسوي هو ال 1008 الحصان، مو بعيدة عليه. العام انا ركبته وقدم معانا في ال 2000 وقدم مستوى طيب، لازم هو الحصان يروح ياخذ له رن قبل السباق. لو لاحظت العام اول مشاركة يا رابع، ثاني مشاركة يا اول، ثالث مشاركة قبل نهاية الموسم يا ثاني بفوتوفون شيء. فالحصان يحتاج رن، والحمد لله ان شاء الله اليوم. فتبي تجربه مع هالخيل ولا واثق منه مع هالخيل؟ لا انا ما ادخل حصان، لا عندي ثقة فيه انه بيقدم اي حصان كان عندي. واذا بدخل واحد معاهم كذي يعني بالغصب بقول استكمال. استكمال حصان زين، يجيد هالمسافة، بس فوق كل ذي يعتمد على جاهزيته. الحمد لله جاهزيته مو ب 100%، الحمد لله جاهزيته زين حق ذي الشوط. ريسينج أيها السيدات والسادة، انطلق آخر أشواط الأمسية، هي الأمسية الثانية على التوالي من موسم 2020-2021 على كأس شركة مونتريال للسيارات، بمشاركة 10 من الجهات من مسافة 1800 متر، بانطلاقة الجواد مكاك على ما يحب يتصدر السباق من البداية، بينما يلحق به ثانيا بدار مع الفارس بادي ماثر، والمركز الثالث يتواجد بوبي بيسكيت مع الفارس أندرو إليد شيموس كرونن بمحاذاة السياج مع سايد وايندر. المرشح الثالث في هذا الشوط ريبل ديلوب في المركز الخامس، والمركز السادس نوبل بروسبكتر، والمركز السابع ذا امبرور ودن. فايز المرشح في المركز الثامن، والمركز التاسع استكمال وفالدي سول في آخر الجهاد. إذا نعود إلى الصدارة، والمركز الأول مع مكاك حسين مكي على صدارة هذا الشوط، بينما تخطف الصدارة الآن من قبل ريبل ديلوب مع الفارسة روزي جيسب، والمركز الثالث يتواجد بتار بالكاب الأبيض مع بادي ماثر، بوبي بيسكت في المركز الرابع، والمركز الخامس سايد وايندر، والمركز السابع هنالك أيضا محاولات من قبل نوبل بروسبكتر الذي يشارك أول مشاركاته في مملكة البحرين، لكن الصدارة حتى الآن مع مكاك حسين مكي على صدارة هذا الشوط، بينما انطلاقة ذا امبرور ودن مع دينسون رودريغيز من جانب السياج، ومن جانب الآخر هنالك انطلاقة أيضا فالدي سول ونوبل بروسبكتر، بينما تخطف الصدارة الآن من قبل ذا امبرور ودن مع شعار الMNE ريسينج الذين يبحثون عن ثاني انتصارات في هذه الأمسية. إذا ذا امبرور ودن بكل سهولة وارتياحية يقتل صدارة الشوط السابع على كأس شركة مونتريال للبحرين. إذا ذا امبرور ودن المركز الثاني، نوبل بروسبكتر واستكمال في المركز الثالث. لحظة، أقول شنو ذي ولا أقول من ذي؟ Did you surprise you? No, he's a good horse. If you look at his form in England, it's very good. But he took a little bit of time to acclimatise last season, and we could only get really the one run into him. And he's one of those horses who carries a lot of condition, so you never know how straight he is. But hopefully that race will bring him on a bit. You know. أنا يمكن صح سألت يوسف ليش ساين وايندر في هالشوط، مو بجاهز، بس حتى لما سألت هالسؤال ما توقعت هذه الأداء. يمكن يكونون أفضل منه، بس إنه
مو بذي المستوى، يعني هو مستواه افضل منه، يعني مو بشرط انه يفوز حتى لو يجي في البليس، يعني يجوز الخيل افضل منه ولا اقوى منه. بس انت على الاقل لو كنت متوقع انه هو يخسر، كنت متوقع انه هو يخسر من؟ توقعت من الحصان نفسه اللي سبق. من؟ الحصان نفسه نفس اللي فاز؟ صدق؟ اي والله. شنو كنت تعرف عنه؟ يعني شفت فيديوهاته، حصان يعني مستواه عالي. بين الحصان اليوم ايزي والناس ما يقولون غلب خيل طيبه. مكاك توقعنا اداء افضل من مكاك اول ريس له وبعده يعني مو جاهز. وفايز من هشام الحدادي لحسين الديلمي ما في اي تغيير، يعني سؤال صعب على فايز. يمكن احسن ننسى ان اسم فايز اسم كبير. حصان العفو واستكمال، اتوقع الاثنين اليوم وضعوا بصمة كبيرة في السباقات القادمة اللي راح تصير. الشيخ عيسى لحين ما شفناه، بس سمعنا الأخبار. عندك خيل حق سمو الشيخ عيسى بن سلمان هالسنة؟ ايه الحمد لله، سمو الشيخ ما قصر اثنين يدعم الفرسان البحرينيين، وان شاء الله يكون فرصة حق المدربين الثانيين بعد ان شاء الله مستقبلا. اثنين عندك صح؟ ان شاء الله يمكن اكثر، يمكن هم اثنين، الله يعني وصلوا خيل ما علينا، ما يبي يقول لنا. لا اكيد ما بقول. صدق اكثر من اثنين؟ ما اعرف لان للحين هذه اشياء. شوف بقول لك الصراحه انه يعني حاليا اثنين خيل اللي وصلني في الاسطبل اثنين، بس لانه وصلوا خيل ان شاء الله يكون لي نصيب منهم. ما قلت كذي الا في حكي صاير انه اتمنى بيكون. لا ما في حكي يعني 100%، بس الواحد يتمنى انه كل ما يكون يعني سمو الشيخ عيسى يعني دائما عنده كواليتي هورسز، فالواحد يتمنى يكون عنده كواليتي. سموك هل بتتبع سياسات جديدة أو خطط ثانية حق فريق العاديات فيما يخص توزيع الخيل على المدربين الثانيين، أو بالأحرى هل تؤمن أن هذه الفكرة صحيحة وممكن تجيب نتيجة؟ الخطة أو دعم المدرب البحريني بالأخص مهم، لكن احنا نقدر ننجح ونحقق ذي الهدف بطريقة أو بطرق أخرى، مو بس إن احنا نرسل خيل العاديات للمدربين، نرجع للعدد. طالما العدد ما يتجاوز، ما يستحمل أن الخيل تتوزع على أكثر من مدرب، أنا مرتاح أنها أتم في اسطبل واحد. الشيخ عيسى يا أنه غير رايه لأنه بيزيد عدد خيله، أو أنه بيدعم المدربين البحرينيين، أو إنه في سبب غير. How many new horses you got this year? We've got 6. 6 horses? Yeah. From? 2 from Argentina for M&E Racing, and 4 from UK for Shakey's. Sheikh Isa. I heard 2 of them went to Hussein, am I right? Or? Well, that's 2 more. So now. So we have 4. So you have 4 now. Yeah. Yeah. Is it as the same range as you usually get every year? Yes, yeah, they're high-rated horses. Yeah, around the high 90s. So yeah. So you're happy with what you got? Always happy with whatever I got. ودقيقة بس. I can't compete with millions of dinas. With millions of what? Dinas. We don't buy expensive horses. We've never done that. Never done that. أنا يمكن ضافت عليه هالجملة بحكم أن هذه لي سنة رابعة، بس انتظروا شوي بعد. والعربيات؟ العربيات بعد صفحة جديدة عندي يعني. أعطوك العربيات؟ أعطوني عربيات وديار يعني مو مسابقين قبل، وإن شاء الله يعني شوي شوي نرجع شوي للجو المنافسة. هالسنة فوزي في العربيات.
لو طلب من فوزي انه هو يرجع يدرب الجياد العربية راح ترجع؟ والله العربيات تدريبهم صعب شوي، بس يعتمد من طلب. اي نعم، ابو فيصل الشيخ خالد اقدر ارفض له طلب؟ واضح انه لا. بس خلاص رجعك حق العربيات. إيه نعم. ان هاي الجاب السنتين اللي صار يمكن ترى اثر اوكي عليك من ناحيه عدم تواجدك، بس ان انت الحين ترجع في هاي السنه وتشوف انه ما شاء الله يعني سمو الشيخ عيسى معطيك خيل، في حين انه يعني سمو الشيخ سلطان بالضبط عربيات ايضا. ففي شيء انا يعني بالنسبه لي بيثبت لما نشوف النتائج. اكيد، ولا يعني سواء انا يعني النتائج هو الفاصل يعني، بس اتمنى لي الخير، ادعي انا لي. اتمنى لك الخير. بالنسبه لي انه الحين شنو مقياسي؟ النتائج. دائما يعني سواء اي احد يقول في اي رياضه في النهايه النتائج. حتى انت ما شاء الله بعد يعني تدرسين في الجامعه في المقياس الامتحان، يعني مهما يكون الواحد شاطر في الكلام النتائج يعني، والتوفيق ان شاء الله بالاجتهاد وفي نفس الوقت دعم اصحاب السمو يعني وتشجيعهم، وانه مو بحاطين عليه بريشر انه لازم يكون انه تضغط على نفسك كثر ما هو انه اي ستيب باي ستيب يعني. فهذا الشيء بالعكس يعطيني دافع، وان شاء الله يا رب يعني نتوفق، ويعني الهدف ان نفرحهم يعني. ان شاء الله. يعني احنا انا اعتبر نفسي لكي. يو ار لكي. انا اعتبر نفسي الحظ ممكن يخدمك مرة ومرتين وثلاث وحتى 10، بس مو كل مرة. والندم على شيء فات مضيعة وقت وجهد ومستقبل ممكن يكون صج غير عن أي شيء مضى وراح. وشنو الندم أصلاً إذا ما عبرنا عنه بأفعال؟ كل شيء في وقته حلو، وانتو في النهاية فهموا شنو أبي أقول بدون كلام. فالنهايات ليست إلا بدايات، ولكل سباق بداية أخرى عند أهل الخير.